Comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux. Comme l'oiseau bleu survolant la terre, voit comme le monde est beau. Beau le bateau dansant sur les vagues, ivre de vie, d'amour et de vent. Belle la chanson naissante des vagues, abandonnée au sable blanc. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، حبيبنا وشفيعنا يوم الدين محمد بن عبد الله عليه أزكى الصلاة والسلام. أحباء قلبي، سعيدة أنا بلقياكم مرة أخرى في حصة جديدة من حصص الدراسة عن بعد. إذا اليوم مكوننا هو مكون الجغرافيا، أما موضوع درسنا فيتجلى في أنشطة السكان، التجارة والخدمات. أما أهداف التعلم فتتمثل فيما يلي: أكتشف مفهومي التجارة والخدمات وأتعرف أهميتهما الاقتصادية، أتعرف مقومات النشاطين التجاري والخدماتي، ثم أتعرف أنواع الأنشطة التجارية والخدماتية. جميل جدا أحبائي. إذا تعالوا نتعرف على مقدمة درسنا. إذا تتجلى فيه: يعتبر قطاع التجارة والخدمات من أكثر القطاعات الاقتصادية حيوية في العالم المعاصر. لماذا حيوية؟ لأنها تشغل أكبر نسبة من السكان النشيطين، كما أن الناتج الوطني يعني الداخلي الخام فهو كذلك تمثله أكبر نسبة تمثله التجارة. جميل جدا. كما ينقسم إلى عدة أنواع. إذن فما هو المقصود بالتجارة والخدمات؟ وما هي أنواعها؟ نعم، إذا لاحظوا معي القطاعات الاقتصادية. إذا تطرقنا في الدروس التي مضت أحبائي، قلنا القطاع الاقتصادي الأول هو الفلاحة. يعني الفلاحة يعني كتعني الزراعة زائد تربية الماشية، عاد كنسموها الفلاحة. إذا القطاع الأول هو الفلاحة زائد الصيد البحري، كيتسمى القطاع الأول الفلاحة زائد الصيد البحري. القطاع الاقتصادي الثاني يتجلى في الصناعة، طبعا تعرفنا على هذا الدرس وأهم مراحله. ثم الآن سنتعرف على القطاع الثالث، القطاع الاقتصادي الثالث الذي يتجلى في التجارة والخدمات. إذا تعالوا نكتشف مفهومي التجارة والخدمات. إذا التجارة ما هي؟ ماذا نقصد بالتجارة؟ التجارة نشاط اقتصادي يقوم أساسا على الربط بين المنتج والمستهلك، يعني بين البائع والمشتري. مفهوم أحبائي؟ إذا التجارة أنواع، إما أن تكون تجارة داخلية أو تجارة خارجية. التجارة الخارجية مجموع المبادلات التجارية التي تجري بين بلد وآخر. أما التجارة الداخلية فهي مجموع المبادلات التجارية التي تجري داخل البلد الواحد بين منطقة أخرى، يعني بين مدينة ومدينة، أو بين مدينة وقرية إلى غير ذلك، بين منطقة وأخرى، يعني نفس البلد. جميل. إذن سنتطرق إلى الصادرات والواردات. بالنسبة للتجارة الخارجية، الصادرات نعني بها السلع والخدمات، السلع والخدمات التي ينتجها بلد معين ويبيعها لبلد آخر. أما الواردات فهي السلع والخدمات التي يستوردها بلد معين من بلد آخر. إذا سألتك وقلت لك: إذن في نظرك ما هي الصادرات التي يصدرها المغرب إلى الخارج؟ مثل ماذا؟ قدم لي مثالا. جميل. ستقول الفوسفات مثلا، الحوامض مثلا. جميل. وما هي أهم الواردات التي يستوردها المغرب مثلا؟ تقول مصادر الطاقة. جميل جدا، أحسنتم. إذن كخلاصة لمفهوم التجارة والخدمات: التجارة نشاط اقتصادي يقوم على الربط بين المنتج والمستهلك، وتكون إما بالجملة أو نصف الجملة أو بالتقسيط. أما الخدمات فتتمثل في السلع الاستهلاكية والإنتاجية غير الملموسة والتي تستهلك في نفس الوقت الذي تنتج فيه، مثل قطاعات البناء والبريد والصحة. إذن الخدمات هي مثلا هي كذلك هي تنتج سلع، ولكن هذه السلع الإنتاجية غير ملموسة، مثل الخدمات التي تقدمها لنا الأبناك، الخدمات التي تقدمها لنا المستشفيات، البريد إلى غير ذلك. إذن كلهم هذوك يتسموا خدمات.
وتدخل التجارة والخدمات ضمن القطاع الاقتصادي الثالث. إذا مفهوم الآن؟ إذا التجارة والخدمات. إذا كانت التجارة مثلا هناك إنتاج ملموس، يعني بين المنتج والمستهلك قلنا وإنتاج ملموس، فإن الخدمات هي كذلك تنتج سلع استهلاكية إنتاجية غير ملموسة والتي تستهلك في نفس الوقت. إذا قلنا تتمثل في قطاعات البناء، البريد، الصحة إلى غير ذلك. مفهوم أحبائي؟ جميل. إذا تعالوا نتعرف على مقومات النشاط التجاري والخدمات. إذا المقومات، إذا طبعا للنشاط التجاري والخدمات مقومات يقوم عليها. إذا ما هي هذه المقومات؟ أول مقوم لدينا الإنتاج. يعني طبعا لا يمكن أن يكون هناك نشاط تجاري بدون إنتاج، يجب أن يكون هناك إنتاج، إما إنتاج فلاحي من أصل فلاحي أو صناعي أو خدماتي. المقوم الآخر النقل والتوزيع. كيف يمكن أن هذا الإنتاج يمكن ينتقل من منطقة إلى منطقة أو من بلد إلى آخر؟ يجب إما أن يكون نقل بري لكي نقوم بتوزيع هذا الإنتاج، أو بحري أو جوي. المقوم الثالث أحبائي الأسواق. طبعا لابد من أسواق لهذا المنتوج سواء فلاحي ولا صناعي ولا خدمات. يجب أن يكون الأسواق إما أسواق تقليدية مثل الأسواق الأسبوعية التي تكون من أسبوع إلى آخر أو تكون في القرى إلى غير ذلك، أو عصرية مثل نعم الأسواق الكبرى مثلا السوبر مارشي إلى غير ذلك، مارجان، أسواق السلع. إذا هذو كلهم أسواق عصرية. أو إذا يجب أن يكون هناك مقوم آخر وهو الاستهلاك. إذا عدد السكان ثم مستوى المعيشة. كلما ارتفع مستوى المعيشة إلا وكان الاستهلاك مرتفع جدا، وكلما قل مستوى المعيشة إلا وكان الاستهلاك ضعيف وقليل. مفهوم أحبائي؟ إذا هذه المقومات الأربعة ضرورية من أجل قيام نشاط تجاري وخدماتي مهم يساهم في تنمية الاقتصاد: الإنتاج، النقل والتوزيع، الأسواق، الاستهلاك. مفهوم أحبائي؟ جميل جدا. إذا كخلاصة لهذا المحور، تتمثل مقومات النشاط التجاري والخدماتي في الإنتاج سواء الصناعي أو الفلاحي أو الخدماتي، والنقل والتوزيع الذي يتم عبر الطرق أو البحر أو الجو، والأسواق التي تنقسم إلى تقليدية وعصرية، والاستهلاك المتمثل في عدد السكان ومستواهم المعيشي. وقد تطورت الخدمات بشكل كبير مع تزايد التركيز الرأسمالي في البلدان المتقدمة، حيث أصبحت المؤسسات تتحكم في السلع من الإنتاج إلى الاستهلاك. في اليابان مثلا تشكل السوكو سوشا قوة مهيكلة للأسواق، حيث تقوم باكتشافها واختيار وسائل الإنتاج والمواد الأولية، وتقدم التمويل وتصرف المنتوجات. جميل جدا. إذا أحبائي هذه هي أهم المقومات يجب أن نأخذها بعين الاعتبار. المقومات النشاط التجاري قلنا الإنتاج، النقل والتوزيع، ثم الأسواق، ثم الاستهلاك. مفهوم أحبائي؟ جميل جدا. إذا لاحظوا معي أنواع التجارة والخدمات وتوزيعها الجغرافي. إذا لاحظ معي خريطة تمثل مبادلات تجارية داخلية. إذا كنا قد شرحناها من قبل. قلنا مبادلات تجارية داخلية تتم عبر منطقة داخل البلد من منطقة إلى أخرى، مثل منتوجات صناعية، منتوجات معدنية، منتوجات فلاحية، بين مدينة ومدينة وبين القرية والمدينة، إذا داخل البلد الواحد. إذا بالنسبة الخريطة تمثل مبادلات تجارية خارجية مثل المغرب وأوروبا، أوروبا والمغرب. إذا هنا نتحدث عن الواردات وعن الصادرات. إذا بالنسبة لمفهوم الميزان التجاري، لاحظ معي هنا الصادرات ناقص الواردات. إذا قيمة الصادرات، إذا يمكن أن يتخذ الميزان التجاري 3 حالات. إذا يمكن أن يكون هناك فائض في الإنتاج إذا كانت الصادرات أكثر من الواردات، ويمكن أن يكون هناك توازن في الميزان التجاري إذا كانت الصادرات تساوي الواردات، ويمكن أن يكون هناك عجز في الميزان التجاري إذا كانت الصادرات
أقل من الواردات. مفهوم أحبائي؟ جميل جدا. إذا أنواع التجارة والخدمات وتوزيعها الجغرافي. نلاحظ معي خططة لأنواع الخدمات. نتحدث الآن عن أنواع الخدمات. إذا هناك خدمات مهيكلة، لاحظ معي يعني منظمة قانونيا، مثل خدمات التأمين، خدمات الأبناق، خدمات البريد إلى غير ذلك. هذه الأنواع من الخدمات هي مهيكلة منظمة، يعني ينظمها القانون. وهناك أنواع أخرى من الخدمات غير مهيكلة، غير مقننة، غير منظمة، مثل الباعة المتجولين، مثل مسيح الأحذية. إذا هادو يدخلون في إطار الخدمات، ولكن هي خدمات غير مهيكلة، غير مرخص لها، غير مقننة، غير منظمة. مفهوم أحبائي؟ جميل جدا. إذا تنقسم الأنشطة التجارية إلى تجارة خارجية تتكون من الصادرات والواردات، وتجارة داخلية تتم داخل البلد الواحد. وتقيم التجارة الخارجية بواسطة الميزان التجاري الذي يميز بين قيمة الصادرات وقيمة الواردات، حيث يتخذ 3 وضعيات كما قلت من قبل، يكون خلالها إما متوازيا تتساوى فيه قيمة الصادرات مع قيمة الواردات، أو إيجابيا يعني فائض حين تفوق الصادرات الواردات. هنا كنقولوا ميزان تجاري فائض في يعني ميزان تجاري يمثل فائض يعني إيجابي جيد، أو سلبيا يعاني من العجز، يعني ميزان تجاري عاجز إذا كانت الواردات تفوق الصادرات. أما الخدمات فتنقسم إلى مهيكلة وأخرى غير مهيكلة، وهي الخدمات التي لا تستفيد منها خزينة الدولة كما شرحنا في الخطاطة. مفهوم أحبائي؟ إذا كخلاصة لدرسنا سنختم إن شاء الله محاور هذا الدرس إذا بخاتمة. إذا تعتبر التجارة والخدمات من أهم القطاعات الاقتصادية التي تعكس نوع وقوة اقتصاد معين، من خلال معرفة عدد النشيطين الذين يشغلهم هذا القطاع ومساهمته في الناتج الوطني الإجمالي. وقد قلنا بأن طبعا التجارة والخدمات النشاط الاقتصادي الثالث طبعا يشغل نسبة مهمة من السكان النشيطين في العالم، وكذلك يساهم بناتج مهم فيما يخص الناتج الوطني الإجمالي. جميل جدا. إذا لكي نثبت ما اكتسبناه خلال هذه الحصة لابد من تقويم لتعلماتنا. إذا سأبين أوجه التشابه والاختلاف بين النشاط التجاري والنشاط الخدماتي، أقارن بين أنواع وسائل النقل من حيث الحجم والحمولة والسرعة والتكلفة. مفهوم أحبائي؟ طبعا الجواب يكون على دفتر البحث. نعم جميل أحبائي، بهذا أكون قد أنهيت حصتي معكم لهذا اليوم، إلى أن ألقاكم في حصة جديدة بإذن ربي. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. إلى اللقاء.